برك، هضري اهضري برك، مازالوا ما تلموش الزربي. يا هضري يا هضري في ودني. الذهب، اعطيني نخليك لكم. ياك هذا ولا هذا؟ دريت لها désabonner، abonner. شكون؟ D'accord، نكمل لكم اول commentaire. هاي، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. Alors، اها، كمل يا صوفيا، واش قالوا؟ قولي يا دارتي. صوفيا كي حلي لهنا بس، خليه لتما بركة، خلينا ندخل غير الانستا. قلت لكم وينو مع خليه تلمو صح ونبداو نحكي. قلت لك واحده، انت تصلي تعرفي ربي؟ اها، تعرفيه وحدك، ما نعرفوش انا. ما صوفيا partager لي من عندك s'il te plaît باه نقدر نقرا. حبيبتي، les masques يعني عطيتهم لكم بقيلة الغيرة واعرة، بهدلتونا والله. صوفيا راهي ديري لي فيلتر هذاك تاع بقيلة. هذه الكود تاعك ما عرفتوش. اروحي اخي، يخرج لي، اعملي لي الاخر s'il te plaît هذاك. تاع قبيله. اه. بس نخاف. اه، normal، راهي باك، امسحي la loupe، امسحي la loupe، ديري. Normalement هادو هما les filtres. فكريني نسيتو هذا. مش مليح هذا. هزي بعد شويه. زيدي. لا انا بدينا نقربوا له. هذا انا مليح. هادو سي خليه نبدلو شوي. C'est bon، partagé ت لك، زيدي فكتي ليه برك دوك تلقاي ايفون. نلقى ايفون، هاك تشوفي، ها هو. طنيش، اقراي لي يا صوفيا. راني دوك راح نقرا. عملي لي mot de passe ma chérie s'il te plaît. شانيل شانيل حبيبتي، راح تموتوا من الطفله. بينتوها على ارواحكم، ديروا كيما درت. والله شفتي يا حبيبتي الغيره قتلتهم قتلتهم، ويزيدوا يتفرجوا فيا ودارين لي abonner. ما ديروا ليش abonner، نسحق غير اللي حبوني ونحبهم برك، الباقي ما نسحقوش. يعني قلت لكم انا 2 ملايين سمحت فيها، يعني تشوفوها انتم واحد يسمح في 2 ملايين normal. انا 2 ملايين وما تهمنيش، انا يهموني اللي حبوني ونحبهم برك. توحش تيك توك، عندي 6 ايام ما درتش. دقيقة بكونها. صوفيا شحال، صوفيا شحال تخلص la paye تاعي كاملة ما داتها هي صوفيا. شرقت عن بالك، والله شرقت. بصراحة نقول لكم، قلت لكم حبوباتي، bon، mes fans، هذا الانستغرام تاعي هذا وحده، الاخرين كل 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 خاطين، حتى تاع 200 K هذاك خاطيني، ماهوش تاعي، عندي غير هذا، هذا حليته جديد، هذا هو تاعي انا تاع حبوباتي وحبوباتي وحبوباتي. Donc صوفيا هيا تخربت live، ما خرجليش شي. هيا شكون صوفيا؟ صوفيا بنت خالتي. جاتك la couleur تهبل، ربي يبارك، يعيشك حبيبي. صح جاتني، عندي امك من اللي درتها ما عاودتهاش، من اللي درتها ما عاودتهاش. جاوبني، عندك مشكل تاع حل؟ Non حبيبتي. Aucune idée. Les masques اللي تستعمليهم حبيبتي، نعت لكم بقيله، هذوك هما اللي نستعملهم. جاوبي حبوبتي، حبوبتي. هي دي، سمحوا لي بس. هذه المنافقين موتوا بالغيرة، شي راس قتلتكم. والله يعطيك الصحة حبيبتي فرح، والله normalement يحشموا شوية. وش قلتي يا صوفيا؟ وش قلتي؟ وش قلتي؟ Non، قلتي لي دوك ضحكتي على حاجة. ايه، المنافقين موتوا بالغيرة، شي راس. هذا هو. غير حبوباتي برك، اسمحوا لي. او شو؟ هذا هو ال message اللي قلت لك عليه. اه ها، جاك شعرك شباب، صحة مليحة. Merci merci merci، عينيكم الملاح كبيداتي. واش درتي شعرك ما خرج لك هاد la couleur؟ هضرتك تهبل حبوبة بوبي، الله يبارك يعيشك حبيبتي، يعيشكم حبوباتي. Merci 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 beaucoup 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 حبيبتي. باهي طوال الشعر واش نديرو؟ خليه reposer، ما ديري له والو، شعرك باهي، خليه reposer برك. واش ندير المسامات المفتوحة؟ والله يا حبيبتي ما عنديش خبرة فيهم. تهبلي انت، لازم نموت عليك. درتي الكيراتين ولا les mèches برك؟ درت البروتين حبيبتي من ورا la couleur دي. زين الغالي، ربي يحفظك من العين، يعيشك يا ماما، يعيشك. Merci beaucoup ma chérie، واه يعيشك. كيف تهدري؟ كيف هي تهدري مع الراجل ويجي يخطبك؟ اذا عندك حبيبتي عندك ياسر معاه et tout، voilà، c'est قول له تهدر، لازم تكون déjà، لازم la relation تكون sérieuse. وحتى اذا كان par exemple عندك ياسر معاه et tout، قولوا voilà باينه، ما نبقاوش نتمسخروا هكا et tout، وتجي تروح لي نديرو حاجه، نديرو الحلال، وانت تحبني وهكا وهكا وانا نحبك و voilà، وهادو هما بالعقيله بالعقيله بالعقيله، حتى ان شاء الله يسهل ربي ويجي يخطبك ونديرو عرس ويجي وتجي تهبلي ونجيو احنا نصدروك وتجي ملاحة وما كرا في اللي غيرو منا كل. حبيبتي merci beaucoup ماما، merci beaucoup ma chérie. سلام وصلني يا حبيبتي، عايشك ماما، c'est gentil ma chérie. جاوبيني، قلت لك كيف تتعاملي la connexion تكوبات. جاوبيني كيف تتعاملي مع مروان باه ياخذ الراي؟ حبيبتي مروان ما ياخذش الراي، والراجل ما ياخذش الراي وما يخافش من المراة. احنا برك نقولوا par exemple تسمعي واحد يقول لك او يخاف من مرته ويموت، non، ماهيش كيما كا، d'accord يدير حساب لمرته بس ما ياخذليش الراي. مروان نقول له على حوايج des fois ما يسمعنيش فيهم المرة لا، بس من بعد يوقف على كلامي، ومن بعد كي يوقف على كلامي يولي يقول لي شيراز قولي لي حاجة ادي هكا وهكا، يقول لي قولي لي كيف هو، يولي يهدر لي يقول لي parce que اني ديما تهدري لي هدره صح ما نسمعكش المرة الاولى، بصح من بعد نوقف على كلامك، نقولوا voilà تستاهل، نقولوا ما سمعتينيش المرة الاولى ها voilà، يولي خلاص هذه يا حبيبتي. وشنو الحاجة اللي طول لك الشعر، اللي طول الشعر؟ نعرف شيء. La couleur تاعك تهبل. شي خفت على blond درتو بال décapage شعري تهلك. حبيبتي اذا تقدري تجي ارواحي من وراء كورونا، ارواحي عملي دوره في عنبة، ارواحي للصالون يشوفوا لك شعرك ويقولوا لك هما واش الصالون، صالون اميره المشطه تاع ماما، او ادخلوا la page دوك كي تدخلوا دوك بال GPS يوصلكم exact البلاصة. ارواحي يا حبيبتي يشوفوا لك، ما نقدرش انا نجر عليك ولا نقول لك non اعملي la couleur هادي وهادي، لازم يجيو يشوفوك حبيبتي واش الحاجة تخرج عليك، واش يديروك، واش يعملوا لك ma chérie. سخفت ولا لي شفتي؟ والله surtout قلت لك عن بالك انا على الحاجة اللي ما خلتنيش ندير noir غير على الحكايات هذوما. نسخف، انا سخافة ياسر في les couleurs. اليوم اني ب la couleur هادي، غدوه نسخف على حاجة واحدة اخرى، نزيد هكا. وال noir قعدت قريب 3 سنين وانا ما حطيتش couleur، عامين. عاود la batterie راه يطفى. ديري بالثاني. عيد ميلاد سعيد شيراز وقتها. شيشي عملي لي يا ربي عايش كداك الفيلتر عجبني. إيه شيراز ياسر. هذا عجبني، تخيلت روحي في عرس. هو فيه ال doré ياسر، نحب ال doré، حاجة توجع في العينين. بنتي سنة تموت عليك، تقولي تاتا شيراز يا عمري يا تاتا يا تهبل، please قولي لها نحبك باش تفرح. سنة بنتي، سنة سنة حبيبتي بنتي نموت عليك انا سنة حبيبتي انتي، نموت عليك كبيدتي. وش بيك يا عسل هكا نشتيك يا قلبي من عند ربي، عايشك يا حبيبتي عايشك. العسل اللي يشوف العسل يا حبيبتي، ها وش الهك الحلاوة تشوف الحلاوة. يا ودي كيف درتي للعرض، كيف اصبحتي؟ أوه. شنو راني حابة ندير balayage platine راح يخرج لي parce que خوف وقالوا لي ما تقدريش. حبيبتي تبعيهم واش يقول لك، ما نقدرش نجري عليك انا chérie. ودرك même انا عملت مش مقدمية خرجوا لي la connexion ثقيلة ياسر لهنا دقيقة. قالك دايرين نجيب طفل كيما لي سال. كيفاه؟ دايرين نجيب طفل كيما لي سال. ان شاء الله ان شاء الله. جيتي الغليزان ولا jamais؟ الغليزان non ما جيتش ان شاء الله. ماما كنت في l'émission الاخرى تاع زوجوني كنت راح نروح معها بس ما رحتش. ان شاء الله نجي يا ماما، نجي عندك. تهبلي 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 ولي هدر عليك غير منك يعيشك ماما. Merci beaucoup ma chérie. تجي لقسنطينه bien sûr، حاجة بين قسنطينه طلعها بتاع لها bien sûr. حابة ندير ال filler في شواربي، وش رايك ولا مازال شوية؟ نحبك قدا في عمرك 17، حابة ديري. انا نحب ال filler، انا déjà درت قبلها، درت مرة عند وحده وما خرجوليش bien، بدي كتفشوا ما تشوفوش هكا parce que دايو juste بال traçage زدت كبرت فيهم شوية، donc وتفش لي شوية ما عجبنيش. و pour la deuxième fois درت كيف كيف عند وحده كيف كيف لهنا في عنابه، مدام سمي معايا تراب، non تراب voilà، عاودتولي عملتولي bien مليح، بصح quand même حابة نزيد نقلبهم خلا ان شاء الله. قلت ورا كورونا حابة نقلبهم خلا هاك وصلولي. لازمت لي نحب ال filler، نموت على ال filler parce que ما تشوفوش هكا juste ادي او traçage شوية مكبرتهم شوية ام صغار شوية ديالها هكا. هذه هي. وان شاء الله، ان شاء الله حوايج ياسر في ال programme. لازم بعد les Hollywood Smile je veux dire les facettes، نعاود نعمل سنية parce que من هنا فزدولي، خرجت لي دار، خرجوا لي دروس العقل، فزدوهم لي خلاه من هنا من تحت. هذا كل في ال programme. حبست لي des connexions تعيف. تجي الخنشلة ولا تصدريني؟ ان شاء الله. راني انا راجلي عنابي. ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ماما، bien sûr نحبوا ناس خنشله، ونجيك الخنشله ونجيوك ونصدروك ونخرجوك une poupée وانتي باينة تهبل يا حبيبتي، ومرحبا بك انتي لهنا في عنابه ma chérie. مواح. تحبيه بارفان؟ تحبيه؟ راني قلت لكم حبيبتي بقداه ال filler normalement، قداها صوفيا؟ normalement 2 مليون 300 خلصتها المرة اللي فاتت، normalement 2 ملايين و300 la séance الواحده، surtout اذا شواربك صغار يسحقوا قداه séances. انا كيما حبيتهم باه يخرجوا لي لازم نعاود نكتر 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 au moins 8 مرات ولا 9 مرات باه يخرجوا كيما قاعدين تشوفوهم les lèvres المقلبين خلاص، parce que باه يداروا مرة ولا زوز non، غالطين. انا سقسيوني. منين تشري قشك شيراز؟ والله حبيبتي انا نشري من Alger، نشري من قسنطينه. عنابه ما نشريش ياسر ياسر هكا، ما نشريش ياسر في عنابه، ما ندورش ياسر لهنا في عنابه باه نشري، juste غير les gants dorés برك نحب نشري انا من البلاد. اللي تسحق القنادر voilà كيما اللي انا نلبسهم عند حفيان، اكتبوا فيسبوك، اكتبوا حفيان للأقمشة الراقية، تخرج لكم la page تاعو، عيطوا له يبعث لكم 48 ولاية يبعث لكم حبيبتي. انا غير هذاك اللي نشري من عنده السما ساعة ادي. سي واش ma chérie؟ واش تخدمي درك؟ je travaille pas، كورونا نخدم، كورونا درك حابس كلش، ما كاين والو. تولي تعيفي انتي مهبوله. والله حابة نديرو خلا اني حابة تولي بشو عمرك. واش حابة ندير؟ حابة ندير حوايج ياسر ياسر ياسر. كي دوه تهضروا لي على l'esthétique، اول حاجة حابة bon ال filler سما عادي، انا بالنسبة لي درته، بصح كي نحي ال rouge à lèvres شوية صغار شوية مش كما انا حبيته، لازمت لي نعاود ال filler ونقلبهم، لازمت لي نعمل les facettes، ال Hollywood Smile، parce que سنية فسدو وما حبيتش نديرو، كنت راح نديرو ما حبيتش نديرو parce que قالوا لي نليمي ولا سنيك ياسر، وانا سنية ملاح مشني حبيتهم يتنحاو. خرجوا هادوما les facettes الاخرين خرجوا اسمهم les lentilles، هدر لي عليهم الطبيب لهنا، ال dentiste لهنا في عنابه، نسيت يا ربي، في الطلعة تاع الزعفرانيه، نسيت اسمه، سامحوني نسيت اسمه. l'essentiel هدر لي عليهم ويعني قال لي نعمل لك un prix مليح et tout هكا، voilà merci beaucoup. قال لي les lentilles on dirait هادوما كيما les lentilles يتحطوا juste فوق السنين، وانا ما حبيتش نديرهم قبل parce que هما يليميو والسنين يوليو قد هكا، مشني حابة نديرهم. واش حابة ندير في l'esthétique؟ حابة نعمل سنية، حابة نعمل les lèvres، حابة نعمل la pointure هادية كيما تاع الفنانة نادين، حابة هكا نزيد la pointure parce que ما دايرة حتى حاجة في وجهي. واش حابة ندير؟ كيف كيف كون نصيب خشمي مسي نزيد هكا نعدلو هكا نزيد نعملو، pourtant خشمي ويهبل، ها خشمي ها. حابة حوايج ياسر، حابة حوايج ياسر. شنو دايرة لحواجبك؟ تاتو؟ ولا تاتو؟ لا تاتو حبيبتي، tattoo simple. قداه طولك وقداه توزن؟ نوزن المرة الأخرى 75 parce que نقدر نعس على روحي. قاعدين يقول لي علاش انتي وانا حابة نشيان، parce que انا ما نحبش روحي سمينه ولا نحب نسمع، parce que هكا نبان لكم صح سمينه بصح ماشي سمينه. وطولي mètre قداها صوفيا؟ متر 65، متر 65. مربوعة القد، ماني طويلة ماني قصيره، ملاحة برك وضعيفونه، ملاحة مشني ضعيفة ومشني سمينه، المهم ملاحة. زيدي عملت la connexion راحت لي والضوء عورني، مش نقدر نشوف فيه والو. نو ثبتها. Non. نادين النجيم ولا تعيف تشبه للمتحولين. بصح انا jour تعجبني واحد، bon دركا ما تعجبنيش la pointure تاعها ياسر، بس انا حبيت jour حب انا هاك، حبيت au moins هاك شوي حبيت. قدام. سخفت خلاص. الشعر. اه. حابة تزرع الشعر. الزعر والله ما عم باليش يا حبيبتي، عيطي سقسي. وحابة نزيد نحي le ventre، حابة نحي نزيد نحي كرشي. ايه ولا غير واش راح نديرو؟ اقعدي هكا خير. شيراز تعرفي طيبي؟ bien sûr حبيبتي نعرف نطيب كلش، كل وماكلتي شفتي بنينه عسل عسل عسل، مش نشكر في روحي والله. كاين يقول لك يد حلوة ويد ملاحة، انا والله يدي حلوة خلا. صوفيا اختي روحي عيطي ربي عايش، شوفي نازيم علي سهل. قولوا يجي. روحي ماما s'il te plaît، قولوا يدخلوا برك. اكيد بالكرش عندك شهرين ان شاء الله. Non حبيبتي non، ولا اصلا راح ندرج انا علاه، يعني كون جات حاجة ولا علاه ندرج normal، وحتى كون جات حاجة هك ولا هك normal، وعلاه ندرج عادي عادي. او les commentaires connexion تعيف مش نقدر نشوف même pas la batterie. سقسيتوني على l'esthétique وجاوبتكم حبيبتي، انا ليا انا واش حابة. Pourtant ما عنديش défaut ولا هكا، بصح هي normal. حبيت خشمي، حبيت نقلبو كيما تاع مايكل جاكسون. انا شتي انا بدات ما نحبش المكياج trop ولا اصلا. شتي ال live اللي قبل هذا درته لكم من البارح، كنت مركبة شوافر والله رحت قلعتهم كاملين قبيلة برك، نحيتهم طايشين في salle de bain، نحيتهم طاروا شوافري هك قلعتهم هك نجبد فيهم هك شوافر تاعي طاروا، نجبد هك نقلع فيهم، قلقوني والله قلقوني. شعري كره مني. كيف قنعتي والديك بالفتحة؟ انا والدي حرنو وليا والله تعبت. ولا حبيبتي انت عندك ولاد، عندك وش الحاجة اللي خلتك ما ديريش الفاتحة؟ ما تعقديش، وش الحاجة اللي خلتك ما تعقديش؟ انتي من عنابة؟ Oui حبيبتي ملامينا ماما من عنابة، وخلقة في عنابة، وكبرة في عنابة، ومتربية في عنابة وعنابية. تبلي عمري الله يبارك عيدات برك يبردوا على قلبهم. وين انا قلت لهم. قولي لهم درتي من الخلطات تاع اسيا وداليا؟ اذا درتي، واش درتي حبيبتي؟ انا الخلطات تاع اسيا وداليا كي جابوا بعض الخلطات، bon، عندها peut-être 3 ans هكاك ولا عامين هكاك. l'essentiel الشتا هذا عفد، c'est bon، الشتا اللي تعدى، الشتا اللي وراه، جابوهم، بداو يبيعوا في الخلطات et tout. bon، اسيا، كنت الوقت هذاك مع اسيا، جربت bien خلاص، genre الخلطه، واحد la période شينت خلا، كنت مع التحوالي et tout، شينت خلا، شينت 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 خلا. هيا من بعديك كي شينت وليت صوفيا وينهم؟ زيد شوي. قد الساعة ياسر. كاين ياسر لتحت. صح. والله il y a beaucoup de monde. قلت لكم جربتها الخلطة تاع اسيا، جربتها، قالت لي si، قالت لي روحي، voilà ني جبت الخلطات، لاني بعت شوية كعبات البنات وشكروهم البنات، خلطه هذوما اللي تسمنا. ايا من بعديك قلت لها d'accord، جيبيهم لي. جابت لي هاك شويه، هاك خوات الخلطه، دقت منها، قلت لها انا، قلت لها وليت ما ناكلش خلا، l'appétit مقفولة خلا. من بعديك دقت منها شويه، كليت مغرف، قالت لي زيدي واحده، كليت جوج مغارف كبار. من بعديك سكت، c'est bon، on dirait ال goût تاعها كيما الشاميه، ال goût تاعها مليح. كليتها، من بعديك كليتها، من وراها قولي بواحد شوية هكا، واحد الساعه، ساعة ونص، ساعتين من زمان، قتلني الجوع، قتلني الجوع، مت بالجوع، وليت ناكل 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 ناكل. ميكا قالت لي، عيطت لي genre في الليل كي روحت هي، قالت لي واش؟ قالت لي l'appétit تحل. قلت لها يا، قلت لها نسيت خلا بلي اني كليتها، قلت لها اني وليت غير ناكل، قلت واش الجوع هذا اللي طاح عليا. كليت كليت كليت، بردت قلبي بالماكله. من وراها زدت كليت كليت كليت، جبتها واحد، قولي واحد même pas سمانه هكاكا، وبصح ريكيبيريت خلاه، ريكيبيريت، وليت c'est bon. انا اصلا ما نحبش روحي سمينه وما نحبش روحي ضعيفة خلاه، ما نحبش روحي ضعيفة خلاه وما نحبش روحي سمينه، نحب روحي toujours في النص، ماني هاك ماني هكا. صح في la caméra نبان بلي اني درك كيما قاعدين تشوفوا فيها اني نبان لكم شوية، بس هاني مشني هاك في الواقع، parce que la caméra ديما تزيد 4 كيلو، هادي ما نحيهاش الطبيب من l'ordonnance. قلت لكم هكا وليت تحلت لي l'appétit، وليت نوك، c'est bon، ريكيبيريت، قعدت genre قعدت في ال rythme هذاك، ما تقفلتليش كي كليتها، ما تقفلتليش après l'appétit ولا هكا. من بعديكا من وراها بيا ما زاد جابت واحد الحبوب هادوما، سميهم لي تسونامي، حبوب تسونامي هادوما جابتهم، قالت لي شيراز هادوما يخرجوا المؤخره، وانا déjà bon سمنت و déjà قلت لها انا معليش، قالت لي نسيوهم، ما نقدروش نلعبوا بالناس، حتى اذا كان هكا نبداو حنا خير من الناس يديوهم ويجربوهم ومن بعد ياكلوا ياكلوا، بعد تصرى بدعة في الناس. au moins نسيو حنا حاجة هكا خفيفة نشوفوا النتيجة تاعها برك. سيتها والله 4 jours، 4 jours، ni فوقهم ni تحتهم، وليت نديبه. كان واحد deux boîtes. ايام بديك genre كي bon ما نجبد لكمش حكايات، يعني كي كنت قبل في داري وليت والله وليت كارثه. صورتني هي، صورتني photo avant et après، صورتني photo avant ودارت لي من بعد photo après. عمري قلت لها عمرك والله حشمت، حتى وليت genre في 4 jours برك ايه، وقلت لها هكا. من بعديك عرفنا باللي très très efficace. من وراها ولات تبيع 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 للناس، الناس ياسر ياسر ياسر، ولات هذه تقول لها دي 48 ولاية ولاو يعرفوها ولا voilà يعيطوا لها يتو هاي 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 هاي. كيفاه الناس ياسر اللي عندها مشكل في كرشها، سما هادوما تسونامي مادام عملوا l'effet تاع l'arrière، je veux dire المؤخره، ولات on dirait ولات هي مريسكيا، ولات اي حاجة تشريهم صح تخلص. oh pardon، oh لا لا، طاح لي، تغلب عليا سنايا، تشوفي نهزو. قلت لكم ولات هي genre شبيه، قلت لكم ولات زاد جابت ياسر، زاد genre جابت سلعه ياسر منها. بعدك ولات صوفيا اختي كنت نقصي لي شوية، عورت عن بالك، سامحوني دقيقة برك دوك نجي. بدلي la couleur، دقيقة برك دوك نجي. هضري معاهم شوية صوفيا. انا قال لك commentaire. واش نحكيهم؟ ولا في واش كتبت؟ ما كتبتش. الو. نكمل لكم، هاني يجي واش واش يا اسيا، نكمل لكم حبوب جامو. نبدل la couleur برك، هادي انا نكرهها la couleur. صوفيا زادت هكا. نكمل لكم، قلت لكم هذه هي زاد جابت تاع le ventre، بدات هكا تاع السمانه كيف كيف، تاع السمانه كيف كيف، ولاو on dirait هذا ال produit مشى ياسر، ولات 48 ولاية يعيطوا عليه. d'ailleurs راكم تشوفوا les lives ما يحبسوش الناس demander ياسر، tellement باللي صح le produit هذا ماشي ومليح. بربشة. هاتي تشوفي. نكلتهم السما وسرقتيها. مازالوا اخرين. هاتي اصلا لحيلها هذا صح، من بعد تعطيني ناكلها. حتاكلها؟ خسارة فيا واخديها. قلت لكم بعديك بداو اللي تحب تدخل الكرش، اللي تحب جوغ تدخل الكرش برك وحدها، واللي تحب تدخل الكرش وتخرج، اللي تحب تسمان، اللي تحب تضعف، on dirait ال produit كامل ولا ماشي. donc نخلي لكم numéro تاعها parce que ياسر تسقسيوني، عيطوا لها وهي الحل تاعكم. اسيا وداليا هما الحلول تاعكم. كدا numéro اللي تحب تكتبوه دركا. 05 73 73 60 12. ولا غاب. 05 53 73 60 12. عبير اختك ولا خالتك؟ عبير اختي وخالتي. كلبة شيراز اسمها صوفيا. اسمي صوفيا. وانتي من العادي عيطلك شيشي وانا مش فاهمه رسالة. الخدمة بصح ماشي في كاس دارت ومرت خويا ما نجح لهاش الخدمة تاع الخدود. انا عندي خدودي déjà، ما نحبش انا خدودي عندي، وكون نسمع double menton double menton double menton نسمان، وحتى مش نسمينه بصح genre بان double menton والخدود انا عندي هادو ما نحبش. ها انا قلت لكم كون هكا ونعمل l'esthétique، نحي نعمل la pointure، نموت عليها، وسنيه والوحايد هادو ما ولات déjà ال filler ولا la la rallonge ما كانش هنا. donc هاني عملت لكم تعرفي لميا تاع الجي بيرتوتا. oui حبيبتي bien sûr لميا اختي لميا. اي والله فكرتيني باه نعيط لها، normalement اليوم جاييني هي وهشام. اصوفيا جيبي لي يا ربي عايشك تابلت تاع رسال please. مركبة شعر ولا شعرك؟ no حبيبتي شعري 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 هو قصيرون شوية مش طويل ياسر. وشي هاك لهنا؟ صح نقولك واش دي. نحيت عبيت الرسالة ماشي غير ال chargeur. ال chargeur الاخر خير يطلع لي vite fait. جاو درك جا رسالة مش واحد خير نهضر معاكم. تهلاو في رواحكم ونموت عليكم ياسر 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 ياسر. تهلاو في رواحكم ونحبكم نحبكم نحبكم mes amours. Bye bye. عاود واش قلتي لي؟ يسمعوا واش قلتي لي؟ كيمياء لوزي. قال لي اني قلت لك كيمياء لوزي. اعطيني نبوس، اعطيني نبوس شوي، اعطيني. انا ماما كيميا لوزي، يا عمري على كيميا لوزي، ولدي تربش بيا. عاود لي. كيميا لوزي. قلبي، اعطيني نبوسه. هادي. ماما. نحات. اه. نحات. نحاته، دوك نحبسوه، دوك نحبسوه. ما يحبش يبان. اه. يا خدي. اه، يحب ملفي تيك توكي معايا خلا، ويحب لي تيك توك ويحب خلا. ايا اروح نبوس. وش درتي في ودنك؟ درت جيش. عنده ودنه هكا شوية تجرحت من هنا، كي مجروحة برك. برك قالت له اختي: وش درتي في ودنك؟ قالها: درت قاشة من قاشة. والله انا قلت لك على من قاشة. لا فيش عليا. وش قالك؟ صوفيا. ما تروحيش عليا. يا عمري. يا عمري، اعطيني نبوسك. شوفي شي. نعطيك شوكولا. ايا نعطي نبوس شوي، اعطيني نبوس. هذا شيكولا. اه، عطيني نبوس شوي. تيلو. ولدي يقول لي كيميا لوزي. كيميا لوزي. طلع عليهم، طلع عليهم. live. لا، طلع عليهم شوية، طلع عليهم، طلع عليهم كيميا لوزي. شوفي ايه. شوفي اذا بعت لهم bisou، بعت لهم، بعت لهم، ما شافوش. بوستهم، بعت لهم bisou وروعة. المهم تهلاو في رواحكم، راح نموت عليكم. نعطي لنا رسالة، هاني وريتهولكم كيميا لوزي. حطيهم، حطيه. هذوك نحطوها وتاع هذا هذوك نحطوه، c'est bon. هذا. هاي دوك به المامي، وهاي هاي. تهلاو في رواحكم، نموت عليكم كبر. الله يبارك يعيشك حبيبتي. موح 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 موح، نموت عليكم. هيا bye bye. خلي لي هذا. دوك نحلها ماما. خلي هذا.